بالموندياليتو مع الرجاء. حسامني عرضوا عليه باش يديروا وقيله شي حفلة اما شي حاجة ديال شحال حمزة هادي، 10 سنين ياك؟ 10 سنين. 10 سنين، oui. effectivement، oui. 10 سنين. انا كان تحسبني جا على هذا الشيء، انا مش تصاور ديك الشيء ما تحسبنيش الوداد، mais bon نتمنى يكون جا الاحتفال زعما، انا نتمنى. لا، اللي كاين اما هو اللي كاين هو انه نسبه 99.99% انه رمزي envoyé وفوزي بنزرتي غادي يشرف على العارضة التقنية لفريق الوداد الرياضي. اش بالكم في هذا le انا شاهد يديروا له في ال contrat، شاهد يديروا له في ال contrat يدي Champions League. je sais pas، je sais pas. شوف، انا انت كتعرف فوزي بنزرتي مزيان. انا مع فوزي، عزيز عليا، مدرب كبير، ما كاينش شي واحد كيشكك في هذه الهضرة هذه اخويا كريم، ومدرب اللي تتعلم معاه، مدرب ديال الالقاب، tout ce que tu veux، قول اللي بغيتي فوزي البنزرتي، ولكن الطريقة ديال التعاقد معاه وفسخ العقد مع رمزي راه ما مفهوماش. شنو ما مفهومش؟ ما مفهوماش، ما مفهوماش. كيفاش دابا نتايا واش كتجس النبض ديال الشارع المغربي الكروي ولا الشارع الودادي؟ ملي كتجيب البنزرتي كتقول لهم voilà راه هو جاي في المطار هو وولدو، كدير فيديو ديالو انه وصل وما كاينش شي بلاغ رسمي خارج من الادارة كتقول بانه راه فكات الارتباط مع رمزي. دابا هذا المدرب هذاك غيدير تيخدم هذا رمزي. كيفاش رمزي واش باقي؟ واش مشى؟ عندك معطيات على انه مشى رمزي؟ ما كاينش حاجة officielle، ما كاينش حاجة officielle. راه هادشي علاش كندوي انا كريم. اسمعني اسمعني، انا نجي نهضر. شكون اللي تعاقد مع البنزرتي؟ bon les amis، les amis، de sources très proches، les de sources très proches. واش الرئيس؟ de sources très proches، officiellement بنزرتي c'est l'entraîneur ديال الوداد دابا officiel. مزيان مزيان، بصحتو. اسمعني اسمعني يا كريم، اسمعني، انا بغيت نعرف السي بنزرتي دابا سنين هو تيجي لعندنا و surtout مع الفراقي اللي تيربحوا عادي، زعما هاد الفراقي اللي تيجي لهم تيربحوا به ما بلا به تيربحوا. الا جبنا السي بنزرتي ديما تنقولها خصو يجي باش يدي Champions League. الا جبنا زعما هاد الشيخ المدربين، المدرب الكبير طاطاتي طاطاطا، خصو باش يدي Champions League. انا تنشوفو مع الوداد دا 2019 2021 ولعب la finale Super Coupe de la CAF 2018، ما بقيتش عاقل عليها. ومني جا الرجاء جا لعب la Coupe du monde des clubs، كان رشحها سي فاخر، قاد له كل شيء طيبة وديك الشيء، كان خصو غير يجبدها من الفران وصافي. و vice-champion du Maroc 2014. بغيت نشوف الانجازات هاد الكبار اللي عالميين وفنان وكبير اش دار في المغرب. ال championnat مع الوداد راه داها. عنده deux championnats، عنده deux championnats. دا 2019 2021، ولكن الوداد تتربح به ما بلا به ال championnat. لا قال عز. ربحات مع موتا، ربحات مع وليد، ربحات en plus هادوك المغاربة داو deux Champions League اللي هو ما عمرو ما قدر يدير هنا، ما عمرو ما قدر يدير. Je vois pas انا شنو هذا finaliste سرقوها ليه. شوف انا شو عندي كل احترام للسي بنزرتي، عندي احترام كبير ليه مع راجل كبير وديك الشيء، زعما y a pas de problème، ولكن je pense عطينو اكثر من القيمة. انا ما عمرو ما انا شوف انا لما جبتيليش مدرب يربح مع الوداد والرجاء Champions League وما عمرو ما قدر، بالنسبة ليا صافي غير ناخذوا غير من الدراري نتاعنا من هنا راه ما تيربحوا، يخليو رمزي من هنا حتى العام راه يدي ال championnat، الا بقات غير في ال championnat راه يدي ال championnat. شنو زعما ما نبقاوش نحلموا ديما بنزرتي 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 بنزرتي. انا ما عندي ما انا عندي بعدا عندي تعجبني parce que واحد الراجل طيب وما عمري ما سمعتو تيقول شي حاجة. لا واش لا، ما خصهاش، لا خصها تعجبك خدمته بابي، خصك تعجبك خدمته. نعم خصها تعجبك خدمته. واش خدمته هو كتبان لك ماشي مزيانه؟ Champions League. هو راه مشى لل demi-finale، مشى لل finale مع الوداد deux fois. لا وحده راه مع كايزر شيفس، راك عقلتي على السيناريو ديال الماتش، راه سيطر عليهم aller-retour، راه حتى في بلادهم كاع. je m'en fous، je m'en fous. دابا ال finale اللي سرق، ال finale اللي تسرق، نقولوا finale تسرق واخا خسروا، finale تسرق ديال الترجي. لا دابا لا الطريقة باش كيلعب البنزرتي راه كاينين جوج اللي كيلعبوا بها في المغرب، كاين البنزرتي ومحمد، وزيد عليهم العامري، زيد عليهم عزيز العامري، هادو هما اللي تيلعبوا في نص ال terrain ديالك. pressing haut. انا على كيلعب. شوف تقولوا لي الانجاز، ثلاثة المدربين ما يخلوكش تنفس كريم. انا بغيت نفهم معاكم، غير بغيت انا نبدا نفهم. نوبه تقولوا لي الاداء، نوبه تقولوا لي لا حنا بغينا les titres. دابا النتائج ديال الرمزي، دابا النتائج ديال الرمزي يا بابي، النتائج ديال الرمزي واش ما كتشفعش ليه على انه يكمل المسيرة ديالو في الوداد؟ Mais bien sûr. Bien sûr، راه داير 3 victoires d'affilée دابا. علاش صيفطيه؟ Bien sûr، شنو؟ اذا كاين مشكل في الاداء، خصنا نعترفوا بها. علاش ما تقولش حمزه، حمزه، علاش ما تقولش وقيلا دابا كل واحد نعطيو حقه، وقيلا اما سي رمزي ضعيف donc الكره ما تتبانش لديك الشيء اللي سميتو، soit les joueurs ما تيفهموش هاد الطريقة اللي باغي يدير رمزي، وقيلا قاري بزاف حتى هو وقاري مزيان وبغى يدخل la nouveauté، وما بغاوش الاخرين يتعلموا la nouveauté، بغاو يبقاو، بغاو يلعبوا هذيك الكره العاديه، ولاو اللور، نجمعوا اللور وديروا l'attaque ونبقاو لاعبين هكا. لا صافي، انا نقول franchement، واش الكره ديال بنزرتي كانت تفرجني؟ ما كانتش تفرجني. بالنسبه لكم انتم هو انه المدرب عادل رمزي مشى لانه الاداء ديال الوداد كان ناقص. انا وانا ما فهمتش علاش. هادشي اللي بالي، الا كان على النتائج ها هو رابح ثلاثة الماتشات متابعين. نعم، ما تفهمش، ما فهمتش. انا بغيت نفهم شنو المقصود ديال هذا الشيء هذا، بغيت نفهم. او واش او الكره ما بقاش دايز بينه وبين اللعابه، حنا ما عارفينش كريم ce qui se passe في les coulisses. هذا الشيء، voilà، برافو عليك. Exact. دابا ما عارفين شنو فيها حنايا. كنحاولوا نحللوا. نحاولوا نحللوا المعطيات على حسب هادشي كنشوفوا وعلى حسب الشيء الفهمات ديالنا اللي على قد الحال. وداك الشيء اللي كنشوفوا خارج على المنطق، السيد رابح وصيفطيه. C'est pas logique. ولي لا بغيتي تجيب واحد المدرب، surtout ال timing ديال la séparation مع رمزي والاستقطاب ديال فوزي بنزرتي، واش زعما c'était le bon moment؟ Surtout عندك تبعك une finale de Champions League نهار الثلاث، انه سيمبا match retour finale. لا، وكاين اللي واخد فكرة خايبة على هو راه مدرب كبير. فكرة غلطه على. راه مدرب كبير والشيخ المدربين، خصو يربح. هادي خصو يدي ال Champions League. ما فيهاش شك، ما فيهاش شك، ما فيهاش شك بابي. هاد المعلومة تتقول فيها على انه شيخ المدربين ومدرب عالمي، ما فيهاش شك، ما فيهاش شك. برافو عليك. طريقه الخدمة ديالو. تيدير ربحنا ال Champions League. ولكن عز الدين حمزة خدم معاه. اللقب انا. عز الدين حمزة خدم معاه، عارفو، فهمتيني؟ حتى شوف، انا شوف. حتى بابي راه حضر في هذيك اللحظه. هذيك c'est une chose. راه حضر في هذيك العهد ديال الرجاء في 2013، راه كان بابي تما، راه كان كيجي. الاضافة اللي يقدر يزيد فوزي بنزرتي الوداد دابا. انا ما تتبان لي لا اضافه لا والو. اش غنقول لك دابا؟ هو باقي كاع ما شد les rênes ديال الفرقة وغادي تقول بانه غادي. شنو كتوقع انه يزيد فوزي بنزرتي الوداد؟ يمكن الوداد تولي هجوميا اقوى. بغيت الوداد تكبر، بغيت الوداد تكبر tactiquement، تكبر en tant qu'une grande équipe. بغيتها تكبر ماشي بالقديم، ماشي بديك الشيء القديم. صافي، بركة بركة بركه، اه لا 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 لا. طيب، الاشكالية اللي كاينه الان ولا la polémique اللي تقدر توقع الان هو la suspension ديال فوزي بنزرتي. يعني فوزي غيطلع ال tribune. واش غيكون؟ راه قلتها لكم شحال هادي. ولا غيكون في ال banc de touche؟ باقي ليه ثلاثة الماتشات. ولكن كاين تقادم من رئيس العصبة الحالي سي بالقشور في une déclaration قبل كان قال بان التقادم 3 سنين ماشي عامين. وشحال مشى هو؟ عام باش مشى. وانا لا افقه شيئا. حتى انا زيد. باش نقول لك. ما عرفتش. كريم كريم، غير تنبغيو نديروا العصا في الرويضه ونصعبوا القضيه. اذا كان سي بنزرتي خصو يجي ويسيني مع سميتو ثلاثة الماتشات يجلس في ال tribune بحال les entraîneurs de rugby. قلت لكم 20,000 خطره، علاش غادي نوضوا عاود الزاج والصداع وهذا، وعنده الحق ما عندوش الحق؟ نشوفوا la règle numéro 45 بحال اللي قال لي عادل، تبارك الله عليه ونسلم عليه من هنا. صحيح. لا لا، هذا والنمره numéro 19 وهذا على حسب القانون سميتو المسطره، هذا المسطره مريقله. يجلس الفوق ثلاثة الماتشات الا كانت وعاود يهبط، صافي وصافي ونهنيو راسنا. لا ما نحن نديروا البيضة في الطاس بزاف هادشي. انا خويا عييت، عييت من هادشي، عييت، عييت من هادشي القديم، بقاو نجددوه، fatigant. عندنا فرقه من احسن فراقي. Le plus important هو خاص يتم الشكر ديال السي عادل رمزي على المجهودات اللي دار. Oui، c'est vrai، c'est vrai. على الوقت اللي ضحى به وعلى والله لا هذه يضيعوه. انا نقول لك واحد الحاجه، هذاك الدري je pense هذه يضيعوا فيه، je pense هذه يضيعوا فيه parce que ما واش ما تيخلصش ضريبة ديال le choix ديالو، على انه واخد un risque. باش يجي يشد واحد من قطبي الدار البيضاء. Une opportunité عاوتاني، راه ماشي كتعطيك الوداد كل سيمانه. ولكن الوداد تجيك offre من الوداد، tu peux pas refuser offre من الوداد، اسمح لي. لا، tu peux pas. tu peux pas. واش انت ما واجدش ليها؟ لا، بغي كريم، بحال اللي قال لك حمزه، هاد السيد شحال classé في ال championnat؟ شحال classé في ال championnat؟ Quatrième. Quatrième، عنده جوج ماتشات retard، ياك؟ يربحوا les premiers. دابا مازال qualifié في ال Champions League، ياك؟ Oui. Jusqu'à présent الى ربح الماتش ديال غدا، je pense مازال كاين الامل. يدوز. يدوز. Donc زعما هاد السيد هذا un jeune، بلاص ما تزعم وتقول bon عندي un jeune. شوف دابا قلت رمزي ماشي رمزي، انا بحال رمزي بحال اي واحد يجيبوا اللي بغاو. انا الاختيار نتاعي كنت قلت لكم شحال هادي، والناس بقاو وبقينا نضحكوا وداك الشيء. انا والله نجيب غير فخر الدين والداودي ونعاود نحطهم تما وصافي، وكل شيء عاود، كل شيء يفرح، كل شيء يمشي صافي. علاش انا نجيب بنزرتي؟ اللي نجيب بنزرتي نجيب فريخ والداودي ونديرهم تما. علاش انا نجيب بنزرتي؟ زعما les joueurs ما يخافوش من هاد الدراري هادو، ما عندهمش خبره، ما عندهمش. على قبل الحمولة التاريخيه، على قبل هذاك الشيء اللي عنده وشنو يقدر يزيد للمجموعه. وهما ما عندهمش هادو، ما عندهمش. ولا راه تعرفوا الوداد خير منهم. انا ما قلتش، انا ما قلتش. هذوك ولاد الوداد تبارك الله، وعطاو بزاف الوداد وتوجوا بالقاب مع الوداد كلاعبين وكمدربين. ممكن يكون عاوتاني دري، ممكن يكون عاوتاني بانه سي رمزي qui a jeté l'éponge، كيبقى طرح سي رمزي qui a voulu changer، quitter الوداد. رمزي غادي يضحي ب la carrière ديالو؟ كيبقى طرح حتى هو، كتبقى une hypothèse. يمكن كريم ما حد مازال ما ما كاينش certitude، ما عندناش شي حاجة officielle، كتبقى طرح حتى هو. ولان انا سمعت راه انه تمت اقاله. Sais pas، اقاله او استقاله، ما عرفتش. صراحه سمعني، شتي ملي كان وليد الركراكي مع الوداد، ما نظنش كان يزيد العام الثاني. زعما كون ما تعطاتوش الفرصة باش يمشي l'équipe nationale، ما نظنش كان يزيد العام الثاني. C'est très compliqué d'entraîner le WAC، ماشي غير الواك، هاد الفراقي اللي زعما هكا، مع الضغوطات ديال الجمهور، مع المطلوبات ديال الجمهور وديك الشيء، ديك الشيء c'est compliqué، très compliqué. ولكن mais تشوف عندك واحد المدرب jeune عاد جا بحال وليد، بحال هذا رمزي، خاصك تصبر، خاصك تكون صبار وتقول هذا غادي نديرو مشروع. تا هو يكون مشروع. عاوتاني شو الدراري، رمزي ماشي هو بيب غوارديولا. سمعت بانه رمزي عنده ايجابيات وعنده سلبيات. لو دابا كنشكروا في رمزي بحال ما عمرنا ما critiquينا رمزي. اجي دابا ما عندوش السلبيات. رمزي خرج اختيارات، رمزي خرج هذا نعم اخويا. اسمعني، واش بنزرتي ما عندوش؟ عنده غير مزيان بنزرتي، كلشي فيه. لا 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 لا. ايوا شنو؟ Il a ses défauts. ايوا المدربين كلهم بحال بحال، كلشي بحال بحال، كان اللي عنده السلبيات والمزيان. Apparemment زعما بنزرتي تيجيب غير هو اللي حط la démission، واخده كارطه. هادشي كيقولوا هما اللي بغى. انا عندي اخبار بانه هو اللي démissionna. وبغى يخرج en position de force، زعما رابح. لا، ضغوطات بزاف، ضغوطات بزاف. ولا خايف من الماتش ديال لا، ما خايفش، mais la pression صاحبي راه ce n'est pas évident صاحبي، ce n'est pas évident صاحبي. انا بان لي داكشي اللي باغي يدير ما قدرش يدير. انا نقول لكم واحد الحاجه، اسمعني يا حمزه، je pense que le haut niveau ما قدرش يديرو en place في الفرقه، parce que حنا عندنا رجل بين الهوات وبين ال professionnalisme. مازال ما وصلنا لل professionnalisme بحال اللي هو كان باغي يخدم وكان تيحلم يخدم، parce que جا الوداد كان تيظن هو في راسو بالله غادي يلقى فرقه professionnelle top niveau، mais شاف الواقع ديال بصح وشاف la réalité des choses وشاف المشاكل وشاف هادي وشاف هادي. الواقع هو ان السيناريو ديال السنة الماضية راه بارك تيتعاود قدامنا، هذا هو الواقع. فهمتيني؟ Donc ملي تكون un entraîneur وعندك des convictions وجاي من واحد العالم ودخلتي العالم اخر، راه صعيب، صعيب بزاف. Soit تصبر عليه وتكون تتعاونوا باش تا هو يصبر معاك ويزيد معاك. هذا هو المشكل. Mais sinon الا بقيتي مغامره. الحلقة الاضعف في الوداد هي المدرب. علاش ما لعبتيش بوهره؟ علاش ما لعبتيش هذا؟ كان خصو يلعب هذا يطلع. ديما المدرب هو المشكل في الوداد، سبحان الله العظيم. لا، المهم هذه اللي ما بغاش تفهم ليا، هذه اللي باقا ما بغاش تفهم ليا كريم، علاش دائما المشكل كاين في المدرب في الوداد؟ Oui، حيت ما كاينش تحيد 22 لعاب. ماشي غير الوداد هكا حمزه، حتى الرجاء بحال بحال. اغلبية ديال الرجاء بحال الرجاء، ما غير صابرين على زامباوير. الرجاء ما دوزاتش خمسة المدربين ذاك العام، الرجاء ما خرجاتش من هذيك التجربة ديال ذاك العام. انا يلاه دوز واحد التجربة يمكن وصلتني لل finale، ولاني راه خسرت بها تيترات وكل شيء كان كيدوي عليها وكان كيقول بانها غير ايجابية للفرقة، وهي اللي خلاتنا ما نديوش التيترات. انا ما بغيتش نقول لك زعما هادشي ما بغاش يعيش الجمهور عاوتاني هذا العام. لا سامح لي، انا بغيت نفهم واحد الحاجه، علاش الفراقي ديال الدار البيضاء تيبغيو يتخبعوا la plupart du temps، ونقول هذه الكلمه، تيبغيو يتخبعوا مور المدرب الاجنبي؟ علاش تيبغيو يتخبعوا؟ واللي خصهم يشوفوا قدام عينيهم ما تيربحوا غير مع المدرب المغربي، هو اللي ربحهم les Champions League. علاش ملي تيحصلوا يمشيو يجيبوا مدرب اجنبي باش يقولوا زعما المدرب الاجنبي ما عندنا مع صداع، طان طان غادي يمشي بحالو، ما يبقاش يهضر في الراديونات، ما يخرج من هنا، ما يبقاش يقول لك هادي، ما يقول لك هادي، ما يقول لك هادي. ممكن je pense حتى هما تيلقاو هذا الحل هذا ساهل، فهمتيني كيفاش؟ واجنبي راه خصو يكون جاي، اجنبي راه خصو يكون جاي وجايب معاه واحد la valise ديال التيترات باش يشد الوداد والرجاء والجيش والماتش. شكون اللي جاي معاه la valise ديال التيترات؟ شكون؟ البنزرتي راه ما عندوش، البنزرتي عنده conteneur ديال التيترات. اسمعني حمزه، اذا جاب ال conteneur معاه، اسيدي حنا جبناك عندك ال conteneur، عطينا les Champions League، شحال ربحتي فيهم؟ واجي ربحنا Champions League. Champions League ربح وحده مع l'Espérance en 94. 20 عام ربح Champions League، ياك 20 عام؟ ياك oui. شحال من finale لعب؟ ربح 20 عام، ربح Champions League واحد. لعب une finale في 2010 مع l'Espérance ديال TP مازيمبي، ولعب finale مع الوداد 2019. وشحال دا من الكاف؟ شحال دا من Coupe d'Afrique ديال الكاف؟ كاس الكاف السيدي، Coupe de la Confédération. بعدا هذا خسر معايا وحده ضدي ودا وحده مع النجم الساحلي، تنعقل عليها. ربح وحده ديال 95 Super Coupe d'Afrique. لا لا لا، la CAF، Coupe de la CAF، Coupe de la Confédération ربح جوج مع l'Étoile 2006 و 2015، ياك سيدي، و finaliste مع ال Club Africain. حمزة راه تيدرب من 77. وربح Super Coupe مع الوداد. oui، ربح. حمزه. en 2018 مع حمزه. نعم، كنسمعك بابي. راه تيدرب من 77 77، فهمتيني؟ واش هو قيمة مضافة للوداد ولا لا بابي؟ لا، شوف، انا بالنسبة لي بغى يكون سميتو نديرو في ال contrat، الا ما ربحتينيش Champions League الله. بلا ما ديرها ليه في ال contrat هو، انا نقولها لك من هنا، بلا ما ديرها ليه في ال contrat هو ما تتمشاش معاه، كيهز حوايجو وكيزيد بحالته. ايوا ما ما كيقول لك عطيني فلوس، ما كيمشي يدعيك في ال litige، هو بحال هكا. لا شوف، انا زعما راجل، انا شوف، اول حاجة تنهضر لك عليه كانسان، تنقول لك راجل طيب. انا جلست معاه شي une fois. oui بزاف. انا شوف، ما نهضرش فيه قبيح في هادشي، لا impossible. راجل كبير وكبر مني بعدا وخصني نحترمو ونحترم اكثر ما دابا.